عوام الشيعة يجولون في شوارع بغداد الأسير، يلطمون ويندبون ويقسمون بربوبية علي رضي الله عنه، فيقولون قسما بربوبية حيدر، إلى أن يقولوا حيدر وجه الله الأكبر عياذا بالله. هل عوام الشيعة مسلمون؟ شاهد واحكم بنفسك. خالقنا وفضلك جازينا، خالقنا وفضلك في قسما بربوبية حيدر وبخيال المهر الأشطر، قسما بربوبية حيدر، قسما بربوبية حيدر وبخيال المهر وبكف العباس الأيسر حيدر وجه الله الأطهر. تعلموا هذا الشرك والضلال من المدارس الحوزية التي أخرجت هؤلاء المعممين الذين يشركون بالله ليل نهار، عمائم مزيفة.